يا سيدي، عسلامة ومرحبا بكم في ال séance الرابعة نتاعنا. donc وصلنا للوسط. donc اليوم باش نخدموا شوية، عندنا bac pratique. وفي الاول، bon، هما deux bacs pratiques juste. في الاول عندنا bac pratique ساهل جاي، donc بزهر الجماعة اللي يخدموا. ما نتصورش تجيكم حاجة سهلة كيف هناك السنة. juste معناها كي نقولوا bon، ان شاء الله تجيكم حاجة سهلة، ملك صعيب شوية تجيب السهولة هذه. juste لهنا ال bac pratique نتاعنا، ال sujet الاول شو يقول؟ donc يقول لك donc un entier strictement positif est dit premier s'il n'a que deux diviseurs distincts. معناها كيما نقولوا اللي هو donc قال لك 1 et lui-même. donc شو معناها؟ par exemple هنا، par exemple عندي عدد هو عدد اولي. شو معناها؟ donc معناها كيما نقولوا عنده زوز donc اعداد يقسموه، الا هو نفسه واحد. donc هذه ال définition نتاع عدد اولي، donc الناس الكل نعرفها normalement. اش قال لك هنا؟ قال لك écrire un programme، bon، في غود باسكال باش نخدموا Python، باش نخدموا شوية algorithme في الاول، qui saisit un entier n strictement positif et affiche un message indiquant si cet entier est premier ou non. Donc لهنا باش نعملوا un programme en Python، bon، باش نعملوا algorithme donc qui saisit un entier n strictement positif et affiche un message indiquant si cet entier est premier ou non. Donc لهنا par exemple عاملين ال fiche d'évaluation لهنا اللوطه اللي هي في ال devoir. اش حاطين فيها لهنا؟ قال لك décomposition en module utile، معناها en module utile à la solution. Donc هنا 4 points. Donc déclaration لهنا، tout ce qui est déclaration، معناها كيما نقولوا نوعا ما donc l'algorithme لهنا عندي باش معناها كيما نقولوا باش نعمل déclaration تاعي، نعمل فيديو، نعمل كذا ونعمل كل شيء. donc هنا و donc l'appel كيف باش نعيط donc اسمها les fonctions تاعي، كل شيء. donc en Python لهنا juste نديكلاري les méthodes تاعي، donc نعمل لك les entêtes ونعمل كل شيء وكل الجو هذاك الكل، وباش نعيط كالعادة في ال programme principal نتاعي لهنا لك les fonctions اللي عملتهم هذوك. من بعد اش قال لك هنا؟ قال لك si l'exécution donc et test réussi، معناها كيما نقول لك خدمتك مريقله، تاخذ 16 points البقيه، donc تاخذ 20 في ال devoir. sinon compilation، معناها كيما نقولوا est-ce que compilé ولا ما كومبيليش. les structures de données، معناها كيما نقولوا شنو هما الحاجات اللي خدمت بهم لهنا، اللي هما le saisie et contrôle donc de données. لهنا ال procédure نتاع ال saisir نتاعك باش تعمل به saisie نتاع un entier n strictement positif. قال لك traitement avec des structures de contrôle adéquates، معناها كيما نقولوا شنو هما structures de contrôle اللي استعملتهم لهنا. وال affichage de résultat اللي هو sur deux points. donc عندنا لهنا 5 بونتو على الخدمة نتاع تشوفوا est-ce que premier والا لا، وشوية لهنا كيف كيف. donc ال compilation، donc لازم يكون compilé حتى اذا كان ال résultat نتاعك ماهيش صحيحه، تاخذ عليها 3 points. donc ما عندي حتى erreur. معناها لهنا ساهل على الاخر باش ندبر note باهيه في ال devoir هذا، و déjà ساهل مش صعيب. به، donc اول حاجة باش نعملها لهنا، donc اني ناخذ ورقة وستيلو نتاعي ونشوف شنو هما لهنا، شنو هما les fonctions اللي عندي. في الاول عندنا donc une procédure saisir اللي هي شو باش يكون فيها؟ donc comme paramètre باش تبقى عندي at n entier. donc هذه juste l'en-tête برا باش نحطها، معناها كيما نقول لهنا donc في الاول. واش عندي اخر لهنا؟ عندي donc saisie. بعتلي عندي donc قال لك affiche un message indiquant si cet entier est premier ou non. donc نجم نعمل هنا donc une fonction premier، donc نسميها premier ولا par exemple نسميها est premier. Saisie خاطر donc نسميها ماذا بي en majuscule. donc est premier هذه باش تاخذ ال n نتاعي هذايا اللي هو entier، وباش ترجع لي booléen، booléen هكا. به، donc عندي ال fonction est premier نتاعي وعندي procédure affichage باش نعيط فيها لل fonction premier نتاعي. donc procédure affichage اللي هي باش تاخذ ال n اللي هو entier. به، وعندي بالطبيعة ال programme principal. donc عندي لهنا. Trois fonctions. Bon, نجم الخدمه هذه نخدمها في وسط l'affichage، لكن لهنا باش تكون خدمتي مريقله. Donc l'affichage juste باش نعيط فيها لهنا donc لل fonction هذه لهنا. باهي، اهلا هادي، وينك؟ Ça va؟ هلا دلل، شنو احوالك؟ لاباس؟ تو لحقت ولا بكري؟ لا بكري، اما نقرا ال6، تو خارج من الدار. بالحق؟ اه désolé. والله تو ان شاء الله الليله كان تو نهبطها ال séance. آه تو صحيح، جاي تو ان شاء الله في ال week-end نتفرج عليها. هاي لا، ان شاء الله نهبطها، وكان كان عندكم par exemple des questions ولا حاجه او قولوا لي، خاطر عندنا باش نقعدوا تقريبا حكايه 2 semaines ما نقراوش، خاطر عندكم ال bac، donc ال bac blanc جاي. Donc معناها كيما نقولوا هاكا، كان ثم حاجه par exemple ماهيش مريقله ولا حكايه، قولي لنا، donc نبعث لكم documentation ولا نهبط لكم فيديو صغير ولا حاجه. D'accord، عايشك، merci beaucoup، عايشك. غير مزيان. Merci، bon travail. عايشك، خليك. باهي، donc لهنا باش نبداو بال procédure saisir نتاعنا، juste نحطوا هذه على جنب لهنا. باهي، donc اش عندنا؟ عندنا كالعاده لهنا procédure saisir اللي حاجه donc ديما تعاود. اش عندي لهنا؟ Donc عندي ال condition نتاعي، condition saisie، قال لي اللي هو n strictement positif. Donc عندي لهنا début، تالي عندي répéter كالعاده ديما. لهنا عندنا écrire، عندي لهنا tenez n مثلا، نجم تكون اي message هنا، مش بالضروري يكون حاجه واو. Lire n jusqu'à شنو؟ Jusqu'à n supérieur. Donc قال لي donc n strictement positif، donc تكون donc supérieur strict à 0. Donc عندي لهنا fin نتاع ال procédure نتاع saisie نتاعي، سهله ماهله، ما فيها حتى شيء. نحطوا هذه لهنا ال procédure affichage. Donc بالنسبه لل procédure fonction، راهو مش ضروري par exemple نعمل ال saisir الاولى نخدمها، juste المهم بعث لي في ال programme principal نعيط لها هي الاولى. Donc تنجم هذه par exemple نخدمها الاخرى، نبدا بال affichage الاولى، ما ثم حتى فرق. باهي، donc بالنسبه لهنا ال i premier اللي هي donc شو تعمل هنا؟ باش نعطيها donc un entier n اللي باش يكون strictement positif، وهي باش تخرج لي معناها كيما نقولوا تقول لي est-ce que l'entier نتاعي هذايا positif ولا لا. Donc باش ترجع لي لهنا donc une variable booléenne، donc باش تعطيني يا true يا false. Donc لهنا donc بالنسبه donc الجماعه تفرجوا، حبسوا الفيديو لهنا، donc خموا فيها شويه، حاولوا فيها خدمها، وبعد تالي معناها كيما نقولوا donc juste كيما نقولوا donc رجعوا الفيديو يخدم، و donc شوفوا ال solution كيفاش. Donc واحد، اثنين، ثلاثة، حبسوا الفيديو. OK، باهي، ان شاء الله تكونوا حبستوا الفيديو وحاولتوا فيه. Sinon donc عندنا la fonction i premier لهنا. باهي، كيفاش تعرف عدد donc premier ولا؟ قلنا هو donc يكون يتقسم على روحه وعلى واحد هكا. Donc يعني نحبوا ما يتقسمش على الباقي الكل. باهي، donc ثم حاجه اخرى donc لازم نعرفها، انه ما ثماش حتى عدد معناها كيما نقولوا يتقسم على عدد اكبر من شطر نتاعو بخلاف روحه. واش معناه؟ معناها par exemple عندي 10 ما يتقسمش على حتى عدد معناها كيما نقولوا نقولوا اكبر من 5 اللي هو الشطر نتاعو بخلاف ال10 بيدو. Donc معناها كيما نقولوا من شطره حتىش وانت ماشي عندي قاسم واحد اللي هو العدد بيدو نفسه، هذاك هو. Donc معناها كيما نقولوا اي نحب يكون عنده معناها كيما نقولوا donc حاجه كيما كيكا. Donc معناها كيما نقولوا ما نستحقش باش اني نشوف اكل donc العداد اكل المشطر نتاعو وانت طالع. Donc انا جيت باش نعمل ال test نتاعي، باش نبدا من 2 على خاطر ال un يقسم الناس الكل. Donc باش نبدا من 2 jusqu'à la moitié نتاع العدد هذايا. معناها كيما نقولوا par exemple كان هو 10 donc حتى 5، كانوا 11 حتى كيف كيف donc للخمسه. معناها كيما نقولوا باش نقسموا لهنا اللي هو باش نعمل معناها كيما نقعد هذاك donc div 2. باهي، donc div 2 تعطيني خارج. لا سامحني طلال. Oui هادي. اخي علاش ما نقسموش معناتها نقولوا احنا هو 10 نقسموا من 2 لل9 نثبتوهم. وعلاش تكسير الراس؟ ما مش صحيحه هو راه لا باش تاكد، خاطر معناها donc احنا نعرفوا كيما نقولوا انه ما ثماش حاجة تقسموا entre 5 et 9، معناها bon entre 6 et 9، معناها كيما نقولوا impossible. معناها par exemple كان عندي par exemple تصور العدد نتاعي، par exemple ال nombre نتاعي 2 مليارات ودرا قداش، معناها باش نعمل مليار مرة test زايد، فهمت؟ هاي ما لازم كان نضيع برشا. معناتها هيك قاعدة نقولوا احنا. اي، معناها كيما نقولوا هذيك من الاحسن اني معناها كيما نقولوا ناخذ ديما نوصل حتى للشطر كاو كي تلقى باش تشوف حكاية ال premier هذه، OK؟ واضح، ميرسي. غير مزيان. باهي، donc باش نخدموا الخدمة هذيك لهنا، juste باش نمشيو من العدد نتاعنا من 2 jusqu'à الشطر نتاعو. donc شو باش نعمل هنا؟ باش نعمل كي العادة début نتاعي، donc يبدا تاع ال fonction. باش نعمل هنا تو نحب نمشي، donc باش نعمل une boucle pour، خاطر نعرف قداش مرة باش نمشي. donc déjà هو ال n عندي، pour i de لهنا باش نمشي de 2 à n div 2 faire. باهي، قبل ما عندي pour هنا نحب نقول انه par exemple هنا donc j'assume انه donc الرقم تاعي premier. نقولوا لهنا ناخذ par exemple une variable نسميها premier reçoit vrai. donc ال nombre نتاعي هذا، donc في الاول نحط معناها كيما نقولوا je suppose انه هو vrai، ونجي لهنا. donc شوف شنو نعمل، donc في وسط ال pour باش نقول si ال i نتاعي هذه تقسم ال n. اش معناه؟ معناها كيما نقولوا عندي n mod i شبيه، donc باش نعمل donc يقسم ولا باش تلقى عندك الباقي zéro. اذا كان الباقي zéro راهو ال nombre هذاك يقسم لي العدد نتاعي، donc égal zéro. donc اذا كان باقي قسمه ال n على ال i نتاعي هذا، par exemple 2، 3، 4، 5، donc من 2 حتىش الشطر نتاعو، donc alors هنا premier هذه reçoit faux. donc باش تولي هنا الحاجة هذه غلط، تولي معناها كيما نقولوا مادام العدد يقسموا راهو ما هوش premier. نجي لهنا باش نعمل fin si، c'est bon، déjà كملت، سهلة ماهله هذه. عندي هنا fin pour وعندي لهنا retourner premier. اللي لهنا عندي ال fin نتاع fonction premier نتاعي. باهي، donc باش نجي لهنا باش نعمل procédure afficher، سهلة مهله ما فيها حتى شيء. شو باش نعمل هنا؟ donc عندي déjà ال n موجود، juste باش نعمل si هنا باش نعمل نعيط ال fonction تاعي premier. donc قبل باش نعمل si باش نعمل donc début نتاعي، début si est premier تاع شنو؟ تاع ال n نتاعي. alors لهنا باش نقول donc si est premier alors ولا si est premier égal اسمها égal vrai، كيف كيف. donc si est premier ولا si est premier égal vrai، كيف كيف. donc alors شو باش نعمل لهنا؟ باش نقول له écrire، نعمل حاجة هناك، نقول له n espace est premier. donc هنا باش نافيشي له العدد نتاعي ونقول له راهو premier. Sinon déjà من غير ما نقول له، معناها كي نقولوا هذه donc égal faux، على خاطر عندي هذيك ال possibilité الوحيده. donc هنا يا vrai يا faux، écrire كالعادة donc نفسها لهنا n n'est pas premier. نجي لهنا باش نعمل fin si، نجي لهنا باش نعمل fin تاع ال procédure نتاعي. باهي، شنو يقعد لي تو لهنا؟ باش يقعد لي ال programme principal اللي هو باش نعملو juste لوطا لهنا في البلاصة الصغيرة هذيا، ويقعد لي عندي juste نخلي هنا شوية espace، ويقعد لي juste لهنا عندي TDOL ما في حتى شيء، على خاطر عندي ال n هنا juste هي ال variable الوحيدة اللي قاعد نستعمل فيها وما هيش variable locale. بالنسبة donc لل est premier لهنا عندي ال i وال premier اللي هما باش نحطهم في ال TDO نتاعي. ال premier donc ال type نتاعها booléen وال i ال type نتاعها entier. بالنسبة لل n هنا donc العادة donc ديما ما ناخذهاش على خاطرها donc en paramètre. وبالنسبة لهنا donc في l'affichage donc كيف ما عندي حتى شيء، juste ال n هذيك variable globale. وبالنسبة لهنا donc les variables globales نتاعي الا هما عندي ال n اللي هي entier. Donc هذايا في ال TDO global. باش نجي لهنا تو في ال programme principal نتاعي، شو باش نعمل في ال programme principal؟ Juste باش نعيط الخدمة اللي خدمتها هذه. Donc في الاول باش يكون عندي saisir نتاع ال n. Donc هنا نسميه par exemple algorithme. سلامة. سلامة، وين سارة، ça va؟ توا دخلت، فاتني برشا. Juste صلحنا هنا نتاع ال premier، هذا مش صعيب توا، déjà باش نبدلوه توا en Python، donc توا تعاود تفهموا. اي، خاطر تو باش ريت ال message، في باليش نقرا. لا، déjà هبط لكم نهار الاحد باش نقراو نهار الثلاثاء. اه، في باليش. مش مشكله، مش مشكله، باهي. اي. Donc déjà نهبط لكم ال séance، ان شاء الله الليلة تهبط ال séance هذه نتاع اليوم، باهي. OK، donc هنا عندنا algorithme، شنو نسميه؟ Par exemple نسميه premier. Donc عندنا في الاول saisir، وعندي من بعد لهنا juste عندي l'affichage de كيف كيف n. ولهنا ما عنديش في ال programme principal نتاعي، مانيش باش نعيط توا ال i premier لهنا، خاطر déjà قاعد نعيط لها في وسط l'affichage. Juste مادام عندي ال fonction غادي، donc مانيش باش نعيط لها في وسط l'affichage نتاعي. باش نجي لهنا عندي début، عندي لهنا l'algorithme نتاعي. L'appel مانيش فهمتو كيف نعملوه. L'appel juste باش تعيط ال fonction تاعك، عيط لها باسمها، و juste في غود معناها كيما نقولوا لهنا كيف اسمك ال at هذيك تتنحى، واسمك les deux points وهذوما الكلهم يتنحى، و juste تقعد لك معناها كيما نقولوا اسمها وشنو هو اسم البارامتر هكا، من غير ال type نتاعو ولا حتى شيء. ولا ال n في وسط entre parenthèses؟ اي، ال n هذيك تتسمى معناها شو اسمها، هذيك تتسمى paramètre. Donc عندي لهنا donc at n entier باش تولي عندي معناها كيما نقولوا juste تعيط شو اسمه لل variable نتاعك هو، معناها كيما نقولوا تحطها غادي entre parenthèses من غير ما تعمل لك ال at واسمه deux points entier. Donc هذه تسمى هنا déclaration، وهذه لهنا donc juste appel يتسمى باش تعيط ال fonction هذيك ولا ال procédure هذيك، OK. هاو en Python زيد تفهمها اكثر. باهي، لحظة برك، juste باش نحل ثاني. OK، باهي، شوف الخدمة لهنا، شوف الثاني. باهي، normalement مريقل. OK، donc نبداو لهنا، juste خدمنا الخدمة algorithme donc باش نحولها en Python. Donc نبداو لهنا بال saisie. Donc كالعادة قلنا ما عندناش حاجة اسمها procédure en Python، juste نخدموا donc ب les fonctions. نعمل donc def déclaration، donc define function اسمها saisir، باش تاخذ n اللي هي entier. باش نجي لهنا donc نعمل deux points نتاعي، نرجع للسطر. Donc répéter تولي عندي while. Donc ما نحبش donc شو عندي لهنا؟ شوف شنو نعمل while. While شنو لهنا؟ Donc عندي هنا donc deux choix: يا نقول له while not n اكبر من ال zéro، معناها كيما نقولوا donc اذا كانها ما هياش اكبر من ال zéro اخدم لي الخدمة اللي حاجتي بها هذه، والا نقول له while n اصغر من ال zéro. Donc عندي لهنا donc deux choix. بالطبيعة لهنا donc ال n ال paramètre هذيك ما عندها حتى معنى. Donc لازمني نجي لهنا قبل ال while هذيك ونعمل initialisation par exemple نتاع ال n، نقول له n égale 0. Donc نحط فيها une معناها كيما نقولوا باش نحط فيها valeur غالطه. شنو قال لي؟ معناها donc قال لي لازم par exemple n strictement positif، باش نحط فيه par exemple moins 1، 0، 2، 3، donc اي حاجة تكون strictement positive. نعم. نجم نعملوا while من غير not وكاو. هي بالطبيعه، juste معناها كيما نقول هنا تولي هذيك donc العكس. هو شنو قال لك؟ معناها كيما نقولوا donc عندنا لهنا par exemple هنا تو jusqu'à. اذا كانك تحب تاخذ نفس ال condition الا في donc الا في jusqu'à، باش تعمل while not. اذا كان تحب تنحي ال not، donc تقلب ال condition الا في donc الا في jusqu'à لهنا. Donc اش قال لي هنا؟ Donc قال لي باش نقعد نعاود jusqu'à هو اكبر من ال zéro، فهمت؟ فهمت. OK، وهنا قلت له معناها كيما نقولوا اقعد عاود لين يولي اكبر من ال zéro. Donc while not اكبر من ال zéro، while not عاود. Donc وكيف يولي donc كيما نقولوا هذا مش donc اكبر او donc او égal، donc عكس هذه لهنا. OK، donc اذا كان، لا لا، مش اكبر égal، مش اكبر. Donc while not اكبر او égal، باش نعمل الخدمه هذه اللي هي شنو لهنا؟ اللي هي donc n égal int تاع input تاع Donner n. N حاجه كيف هناك. بعد return n. بالتالي donc باش نخرج من ال while نتاعي، نعمل return n هكا. Donc خليني par exemple هنا donc نجرب. Donc باش نعمل توا l'appel ال fonction تاعي هذه. Donc مثلا لهنا ناخذ une variable اسمها numéro égal، donc هنا باش نعيط لل saisie، donc ال fonction تاعي. باش نجي لهنا باش نعمل print ال numéro نتاعي هذاك، OK. ونكتبوا saisie n ولا؟ شنو saisie n؟ لا لا، ما عنديش هنا، donc ما عنديش حتى بارامتر هنا، فارغه هذه. ما دام هذه فارغه، donc ما تعيط حتى شيء الاخر. بالنسبه لهنا على خاطر عندي procédure. نجم معناها كيما نقولوا هذه في غدا par exemple هنا procédure، تولي عندي une fonction، نحي هذايا لهنا وتولي لهنا عندي لهنا donc ال résultat نتاعها entier، وتولي عندي لهنا retourner. OK. معناها في ال fonction نحطوا حاجه في وسط ال parenthèses؟ لا، انت والخدمه، مش مثلا ماهيش قاعده. Par exemple مثلا donc لهنا هذه، donc عندي لهنا donc une fonction وعندي في وسط donc déjà n، وهذه donc une fonction ما عنديش فيها. معناها كيما نقولوا اني par exemple ما نعرفش، نقولوا عندي حاجه باش تجيني من برا ولا. Donc بالنسبه ليا لهنا ما ثماش حاجه باش تجي من برا. Déjà اني معناها كيما نقولوا نحب معناها كيما نقولوا ناخذ ال n ونرجعها، معناها كيما نقولوا، فهمت؟ Donc باش ناخذها من عندك انت donc كعبد، معناها كيما نقولوا باش يستعمل donc ال programme هذايا. اما لكن ال programme نتاعي بحد ذاته ما يستحقش donc une variable باش يعديها في وسط ال fonction هذه. Voilà، donc par exemple هنا donc هذه ال fonction donc est premier باش تعمل ال traitement نتاعها، ولا كيما نقولوا باش تخدم بال n هذه. Donc اذا كان ما غير n هذيك ما تنجمش تخدم، اللي هي معناها كيما نقولوا باش تستي est-ce que ال n هذايا premier والا ماهوش premier. لهنا معناها ال saisie معناها كيما نقولوا انت باش تعطيها له، معناها كيما donc déjà ما عنده حتى شيء باش يخدم به، فهمت؟ Donc هذاك هو الفرق. معناها كيما نقولوا اذا كان ثم حاجه باش يخدم بها ال programme و déjà هي موجوده donc في fonction اخرى، par exemple تحب تعيط لها donc fonction هذيك، وقتها معناها كيما نقول لازمك donc هنا تحطها في وسط les parenthèses هذوما، donc ثم comme paramètre. Donc sinon par exemple كيف لهنا ما تستحقش بارامتر، ما عندك حتى شيء، donc ما تحطهاش. Donc خلينا نجربوا par exemple هنا. Donc قال لي donner n، نعطيه مثلا صفر، يعاود يقول لي donner n، نعطيه par exemple moins 2، donner n 6. Voilà، donc خرج لهنا و donc afficha لي numéro نتاعي. Donc هكا par exemple donc خلينا نخدم donc en pratique. ديما نحاول نجرب نخدم par exemple une fonction صغيره، نجربها تخدم والا لا. Juste نعيط لها ونشوفوا ال résultat نتاعها اش يعطيني لهنا. نجم لهنا donc directement من غير ما نعمل السطر هذا، من غير ما نعمل هذيك numéro égal saisir، نجي لهنا juste نعمل print saisir، على خاطر donc هذه déjà هي باش ترجع لي entier. Donc باش نعمل juste ال print نتاع ال entier retourné هنا نقصد، مش print نتاع ال fonction. Donc شوف نعمل هنا. Voilà، donc يقول لي donner n، تعالى par exemple نحط له هذه slash juste مش العاني، نحط par exemple 7. Voilà، donc عطيني 7 نتاعي. Donc هذيك la valeur retournée. Donc هذه ال fonction saisir نتاعنا. Donc تو باش نمشيو donc ال fonction est premier. Donc باش نشوفوا est-ce que ال numéro نتاعنا هذايا، donc ال n اللي عملنا donc saisie لهنا، باش يكون هو premier والا لا. Donc عندي مش fonction عندي. Donc def باش نعمل définition تاع ال fonction تاعنا، نسميه p. Donc لهنا باش تاخذ عندي n، donc باش تاخذ une variable جاية من برا اللي هي باش تكون جاية من ال fonction saisir لهنا. ولكن بعد donc كيفاش تعيط لها الخدمة نتاعك لهنا؟ Donc اش عندي؟ عندي donc باش ناخذ première، voilà. Donc عندي لهنا ناخذ premier تولي donc voilà égal، ما عادش donc reçoit. شو اللي عندي تو؟ For، نعم. نكتب true. True، صحيح، true avec T majuscule. Donc شو عندنا بعد؟ اللي عندنا donc une boucle pour. For i in range. For i in range شنو هنا؟ من 2. عندي من 2 حتىش لل n div 2، شو اللي عندي؟ N virgule n div 2. N virgule n div 2. هكا؟ اي. لا، ما عنديش حاجة اسمها تو div en Python. Div بال double، اي. باهي، وهذه هنا ما donc ماهيش n، يعني غاديش عندي pour i de 2 à n div 2، باش نمشي من 2 لل n div 2. باهي، or اش عندي لهنا باقي؟ Donc عندي لازمني خاطر هو باش يمشي donc لهنا الفين، donc ال n div 2 plus 1 déjà راني عندي هنا juste هذه، خاطر معناها كيما نقولوا نحبوا يوصل. ناقص واحد. Voilà، donc حتىش يوصل معناها كيما نقولوا للشطر العدد هذاك، donc نزيدوا غادي كي 1. باهي، نعملوا faire نتاعي غادي. شوف شنو نقول له تو: if شنو لهنا؟ If n. If n mod i. I. Mod égal égal 0. Égal égal 0، اها، شنو نقول له لهنا؟ Premier soit fausse. Premier égal faux، égal false. Égal fausse. باهي، else ياك ولا ما غير else؟ ما عنديش else. Donc باش نجي لهنا من بعد ال for نتاعي، donc نخرج من ال for، نعملو return premier عاد مش n. يعني نحب معناها كيما نقولوا هنا باش نرجع له donc une variable booléenne. ال n déjà هذيك خدمت به، شفتها est-ce que premier ولا، باش نقول له est-ce que premier ولا، مش نرجعها له نفسه، فهمت؟ كان نرجعها له بيدا يقول لك ايش نعمل بها، فهمت؟ يقول لك معناها كيما نقولوا نعطيك donc هنا ايش نعمل؟ Donc قاعد تعطي فيه donc في une valeur وتقول له قل لي est-ce que ال valeur هذه premier ولا ماهيش premier. Donc هذاك فاش قاعد يعمل. معناها؟ Return، donc باش ترجع لي ال fonction هذه، باش تقول لي est-ce que premier ولا مش premier، ترجع لي ال valeur هذيك اللي هي باش تكون هنا. Donc عندي booléenne باش تكون donc يا true يا false. OK، باهي، خلينا نجربوا لهنا juste نعيطوا له. باهي، في الاول donc باش نعملوا ال saisie، donc باش نعملوا est premier، باش نعيطوا لل fonction تاعنا. Donc باش نعملوا لهنا print est premier نتاع saisir. نعرفها مشكشكه شوية لهنا، اما لكن donc شنو؟ Donc انا قاعد نعمل؟ Donc قاعد نفيشي في ال résultat نتاع هذه باستعمال donc ال retour نتاع هذه. نجم نعمل كل واحدة وحدها، non؟ اي، donc تنجم تعمل par exemple، donc عندي par exemple n égale saisir، مثلا باش تعمل par exemple test égale est premier نتاع n، مثلا تعمل par exemple print test juste لهنا. هذه اسف. باهي، juste عندي لهنا قال لي donc donner n، n par exemple نحطو عدد ماهوش premier الا هو par exemple 6، يقول لي false، donc ماهوش premier. باهي، نجرب نعطيه par exemple عدد premier كيما 7، voilà، قال لي true. نزيد نجرب، نعم. في l'appel نجمو نكتبو n égale saisie ولا من بعد نكتبو print est premier. فين؟ لا، ما نحبش اني print، خاطر عندي ال print لهنا باش نعمله في l'affichage. اي. اي، نحب juste نعمل test نشوفوا est-ce que premier والا لا. فين تقصد انت print est premier؟ تقصد اللي توا هنا معناها؟ لا، توا في معناها كيما نقولوا juste في l'appel هنا. أو باش قلت لك، يعني قلت لك هي عندك ال choix هذا هل هو بالنسبة لي اسهل، بالنسبة لي يعني، ولا par exemple باش تعمل n égale saisir اللي هو ثلاثة سطوره باش يكونوا، وعندي par exemple test égale. Et premier نتاع ال n. نجي لهنا باش نعمل print ال test نتاعي. كيف كيف هذه السطر هذا يعمل نفس الخدمه هذه، juste لهنا معناها كيما نقولوا من غير ما نعمل déclaration لا نتاع test لا نتاع n، juste. معناها في l'appel نكتبوا اللي قدام ال def اللي هي saisie و اي. Donc juste ما غير كل deux points هذوما لهنا. اي، خاطر ديما غلطي في l'appel. نشوف شنو قال لي لهنا. قال لي saisir is not defined. OK، خاطر عندي S majuscule. باهي، donc قال لي par exemple donner n، نعطيه مثلا 19. Voilà, donc 19 est un nombre premier, donc قال لي true. بكري par exemple هنا donc 21 قال لي ماهوش numéro premier خاطر يقبل القسم على 3 وعلى 7. Donc لهنا 7 عدد premier, donc true. 6 donc يقسم القسمة على 2 و3, donc false, et cetera. Donc الخدمة نتاعي مريقل، juste عملت donc هنا quelques tests نلقاها مريقلة وجوها أحلى جو. Donc باش نجي لهنا من بعد ال est premier نتاعنا، juste ما عادش باش نستحقوا هذه تو. علاش؟ خاطر هنا donc باش نعملوا affichage نتاعنا، باش نعملوا def affichage سميها، باش تاخذ ال n نتاعي. Donc اش عندي لهنا؟ باش نقول له if، نعيط لهنا est premier de n، print، نعمل هنا ال f نتاعي، نجي لهنا نحط n est un nombre premier par exemple. نجي لهنا باش نقول له elif، مش elif، نقول له else خاطر ما عنديش. Donc نفس هذه، juste باش يكون est un nombre premier يكون n'est pas un nombre premier. باهي، ريتو donc لهنا هذه if est premier والا if est premier égale true كيف كيف. Donc لهنا كيف ما نعمل هذه كيف ما نعمل حاجه كيف هناك. Donc باش نعملها لهنا، donc هذوما لهنا كيف كيف، كيف السطر هذا بالطبيعه من غير ال dièse هذيك، كيف السطر هذا نفسه بالضبط. معناها كيما نقولوا donc كيف نقول له par exemple if ونحط له donc une variable booléenne، معناها donc نقولوا قاعد يتستي est-ce que صحيحه ولا غلطه. معناها كيما نقولوا قاعد يعمل في هذه donc في هذه وحده وحده. باهي، كيف كيف par exemple donc فما par exemple هنا phase اخرى لازم نعملها. Donc في ال est premier نتاعي في غد باش نعمل هنا donc déclaration نتاع premier égale true، premier égale false غادي، ونعمل هنا donc return premier. نجي لهنا مثلا نجم نعمل حاجه كيف هكا، juste نحي ال premier هذيك من اصله. لهنا نحي premier égale false، نقول له لهنا return false direct، ولهنا نحط له return true ومن غير ما نقعد نديكلاري في حتى variable اخرى. Donc خلينا نجرب par exemple توا ال affichage نتاعي لهنا. باهي، donc توا باش نخدم donc ال programme principal نتاعي اللي هو donc بعد ما خدمت les fonctions نتاعي الكل، donc باش نعيط لهم بالترتيب. ايش عندي في الاول؟ عندي n égale saisir كالعاده، بالتالي عندي test égale est premier تاع ال n. Bon، لهنا par exemple شوف اذا كان هذه ما هيش n، par exemple سميتها مثلا numéro، لازم هذه تولي راهو numéro، خاطر هذوما لهنا donc juste ال n هذيك juste معناها كيما نقولوا قلت له راهو عندي variable، معناها ما يهموش لهنا donc يقولوا في اسمه، معناها donc ينجم يكون عندي par exemple donc لهنا اسم، هنا donc هنا اسم اخر، ما يهمش، المهم يكون هذا كيف هذا. OK. واضح. باهي، واش عندي من بعد؟ Affichage تاع شنو؟ تاع ال n. ما عنديش n انا حصلت، عندي ال numéro. باهي، والسطر هذا زي تعرف ولا؟ خاطر على خاطر قاعد نعيط لها donc ال est premier هذه donc في وسط l'affichage. عيطت لها في l'affichage. Voilà، donc نجرب نعمل حاجه كيف هكا، نجرب مراني قال donner n par exemple 20. قال لي 20 n'est pas un nombre premier. نجي لهنا مثلا donc باش نعمل par exemple 19، شو يقول لي؟ donc 19 c'est nombre premier. قلت لي نعم. قلت لك كي نعيطوا ال premier في l'affichage، معناها لازم fonction premier نكتبها قبل l'affichage. صحيح. donc خلينا نجرب لهنا، مثلا نعملوا هكا، نمشي لهنا، حاجة هكا في فلوس، قال لي par exemple donner n 5. اها، قال لي مريقله، و normalement قال لي غلط راهو، لكن معناها كيما نقولوا ديما، ما نعرفش علاش قال لي غلط هنا، apparemment قاعد نسوفغاردي ال fonction هذيا، اما لكن معناها كيما نقولوا donc ديما من الاحسن، ديما معناها كيما نقولوا ديما par exemple كيفاش نعيط اسمها تو donc لل i premier لهنا نديكلاريها قبل فين باش نعيط لها، OK. ذيك juste ديما معناها كيما نقولوا donc نديكلاري méthode بعد تالي نعيط لها، مش نعيط الحاجة déjà ما هيش déclarée. باهي، عندك سؤال هنا؟ باهي، في قلت باش نعمل par exemple هنا programme principal نتاعي باش يكون حاجة كيف هكا، نجم نعمل حاجة ما اسهل ولا نجم نحي ال numéro هذاك؟ ال programme principal نتاعي باش يكون عندي سطر donc affichage نتاع saisir، هذا ال programme principal نتاعي. كملت، سهلة ماهله. لهنا كيف كيف معناها كيما نقولوا ثم donc تحب تخدم بالخدمة الاخرى تخدم بالطريقة هذه، تخدم لهنا بال return direct، تحب تعمل donc une variable par exemple تسميها test ولا premier ولا تسميها حاجه، تحب تخدم بالطريقة هذه في ال C، تخدم بالطريقة هذه لهنا، الكل كيف كيف، الكل باش تخرج بنفس ال résultat. او donc نقولوا بالنسبة هنا donc ال bac pratique باش تخدم بالطريقة هذه ولا باش تخدم بالطريقة الاخرى باش تاخذ 100% من note، باش تخدم باي طريقه على خاطرهم الكل بيخدموا الكل صحاح، donc باش تاخذ 100% من note. donc سمي كيما تحب انت واخدم كيما تحب انت، المهم تكون حاجة صحيحه. واضحة هنا؟ ان شاء الله تكون واضحة. باهي، ناخذ pause نتاع درج ونرجعوا نتعداو donc ل un devoir باش نخدموا فيه بالحاجة هذه. juste حبيت توا معناها نقول donc نوريكم كيفاش تعمل العدد، donc نشوفوه premier ولا، على خاطر في الخدمة الجاية باش نخدموا بها الحاجة هذه. donc دريج ونرجع. OK، donc رجعنا. باهي، donc اش عندنا لهنا؟ عندنا donc devoir نتاع bac pratique نتاع 2014. bon juste لهنا هو donc مخدوم en Pascal، احنا donc نقولوا باش نخدموها algorithmique و Python، هكا في نفس الوقت هكا نحضر شوية ال bac pratique، وفي نفس الوقت عندكم ال bac blanc اللي هو donc بالنسبة ليا بالنسبة لكم انتوما donc لازم يكون juste entraînement لل bac، donc لل bac الرسمي. باهي، donc لهنا donc باش نبداو نخدموا بالخدمة نتاعنا. oui ça y est، بديت نسجل، c'est bon، merci. باهي، donc اش قال لي هنا؟ donc قال لي un nombre Harshad، على اسمه خايب، donc est un entier qui est divisible par la somme de ses chiffres. اش معناها لهنا؟ قال لي exemple 198 est nombre Harshad. اش معناها؟ معناها قال لك راهو هذايا donc divisible par la somme de ses chiffres qui est 18، اللي هي donc 1 plus 9 plus 8. donc لهنا معناها كيما نقولوا كيف نقسموا 198 على 18 باش نلقاو donc عدد صحيح وال résultat اسمع تو والباقي zéro. donc كيف نعملوا ال div نتاعو باش نعملوا ال mod نتاعو باش نلقاو ال zéro. باهي، le travail demandé، قال لك écrire un programme qui permet de chercher et d'afficher tous les nombres Harshad de l'intervalle nm avec le n donc supérieur ou égal à 100 وال m supérieur à m supérieur à n. معناها كيما نقولوا عندي لهنا مثلا donc n نعطيني في donc l'exemple لوتا، donc ال n égal 100 ولا 105 ولا نعرفش عليها، الفايدة تكون ال m اكبر منه، donc ال n اكبر من 100 وال m اكبر من n. donc قال لك لهنا donc باش يافيشي لي donc ويلوج على les nombres Harshad et dont le prédécesseur. باش يكون premier. معناها كيما نقولوا donc لازم يكون عندي numéro اللي هو divisible par la somme de ses chiffres، وفي نفس الوقت يكون الرقم اللي قبله ماهوش هو، donc يكون الرقم اللي قبله premier. Donc لهنا احنا déjà donc خادمين la fonction est premier donc من بكري باش تكون هي نفسها بالضبط. هي علاش بكري حبيت نخدم donc نتاع ال premier قبل. Donc باش نعاود نخدم بنفس ال logique هذا. Donc باش نقول لكم donc كان جاكم حاجه فيها باش نعمل test نتاع est-ce que numéro premier ولا لا، باش تخدم donc بنفس ال logique هذا، اني باش ناخذ numéro ونبدا نقسم من اثنين حتى للشطر نتاعو ونشوف معناها كيما نقول. Donc اذا كان العدد يقسم، كان نلقى par exemple هنا donc عندي n mod i égale 0، معناها كيما نقول راهو ثم عدد لقيته يقسم عدد هذاك، donc راهو ماهوش premier، على خاطر عدد donc العدد الاوليه عندها زوز donc زوز قواسم هكاو، الا هو واحد اللي هنا ما خديناوش، وهو العدد هذاك نفسه déjà هنا ما خديناوش. Donc حتى احنا قاعدين نمشيو حتى للشطر نتاعو هكاو. معناها par exemple 7، 7 اللي هو donc عدد اولي يقبل القسمه على واحد ويقبل القسمه على 7. Déjà معناها كيقولوا 7 على 1 يساوي 7 و7 على 7 يساوي 1. Donc ما ثم حتى شيء، معناها كيقولوا حتى قسمه اخرى تكون فيها معناها كيما نقولوا الباقي نتاعي zéro. باهي، donc شو عندي لهنا؟ Donc عطاك par exemple donc n égale à 100 et donc m égale à 150. قال لك le programme affiche les nombres Harshad suivants. قال لي 120 على، قال لي هذه 102 على خاطر déjà Harshad وعلى خاطر 101 premier، donc الرقم اللي قبله. كيف كيف لهنا donc 108، 108 نقبل القسمه على 9. Donc عندي لهنا donc 1 plus 0 plus 8 égale 9. Donc طلع لي donc 12 في 9. Donc voilà، donc تقسم على 9 تلقى عندك 12. وفي نفس الوقت 107 هذا premier. كيف كيف donc 110 يقبل القسمه donc على 2 على خاطر عدد pair، وفي نفس الوقت 109 premier، وانت ماشي. باهي، donc رانا donc تحبوا نعمل donc اول حاجه باش يكون عندنا donc لهنا saisie نتاع ال n وال m نتاعنا اللي هما l'intervalle نتاعي، وبعد تالي باش نعمل saisie. من بعد ما فهمتوش. نعم. فهمتش ال premier والهذا. باهي. يعني فهمتوش شو يحب. Harshad هنا معناها كيما نقولوا عدد يقسموا، معناها donc قابل القسمه par la somme de ses chiffres. معناها كيما نقولوا par exemple هنا عندك هذه 198، باش تاخذ donc ال1 وال9 وال8 تجمعهم، donc تعمل la somme نتاعهم وتشوف هذاي est-ce que يتقسم مع الحاجه هذيك اللي لقيتها ولا. اذا كانوا يتقسم راهو déjà donc يقولوا راهو يتسمى Harshad، OK؟ اي. هو donc قال لك اعطيني intervalle و afficher لي الاعداد ال Harshad الكل، ام لكن بشرط يكون قبل كل عدد عدد premier لازم، sinon ما تافيشيوليش. Donc ما تافيشي لي عدد donc ال Harshad كان ما يكون قبل عدد premier. Donc اش قال لك لهنا؟ Donc عمل لك هنا donc قال لك donc le programme affiche les nombres suivants. يقول لك راهو 102 على خاطره déjà هو Harshad وقبله premier. Donc هذوما لهنا donc في l'intervalle entre 100 et 150 عندي 1 2 3 4 5 6 7 اعداد Harshad وقبلهم عدد premier، OK؟ OK، باهي، donc نشوفوا لهنا donc ال grille d'évaluation اش قال لي. قال لي donc كيف نقسم اي déjà الخدمه نتاعي هذه sur deux modules، معناها كيما نقولوا sur deux fonctions، باش ناخذ 2 points. وكيف باش نعيط لهم في ال programme principal باش ناخذ 2 points. قال لي هذوما 4 points ما اسهلش منهم لهنا، juste معناها كيما نقولوا تعمل l'en-tête نتاع كل fonction وتعاود كيما نقولوا تكتبها شو اسمه في ال programme principal باش تاخذ 4 points. باهي، قال لي donc انا donc قال لي si l'exécution مشات مريقله، donc كل شيء يخدم programme مريقل، باش تاخذ 16 points اخرين، donc تاخذ 20 وتروح على روحك. Sinon donc كالعاده معناها كيما نقولوا عندي donc هنا اسمه saisie نتاع ال n وال m، عندك 4 points ماهمش شويه جمله، هو حاجه سهله ماهيش صعيبه. عندي les structures donc de données adéquates au problème proposé، معناها كيما نقولوا les boucles ولا les conditions والكل. Vérification de la propriété Harshad، معناها كيما نقول هنا باش تعمل par exemple une fonction تشوفوا est-ce que Harshad ولا لا، باش تاخذ عليها 4 points. ال vérification نتاع ال premier باش تاخذ عليها donc 3 points، اللي هي ذوما normalement كيما نقولوا تعرف كيفاش تعملها، donc هذوما في الجيب كيف كيف 3 points. و affichage لهنا donc deux points. Donc شنو هما الحوايج اللي عندنا؟ Donc نقولوا garantie لهنا عندنا لهنا donc اربعه، هذوما ساهلين. عندنا ال saisie نتاع ال M، donc عندنا لهنا donc اربعه اخرين، وال premier عندنا 3 points، donc هذوما 11 points cadeau. يا اخي يعطيهولك التابلو هذا؟ في العادة يعطيه. Donc باش تلقى عندك معناها كيما نقول يعطيك هنا ال barème باش تلقى عندك، معناها كيما نقولوا حتى كي ما عطاش اعرف راهو معناها كيما نقولوا الخدمة باش تخدمها، معناها كيما نقولوا اكثر مش شطر نتاعها بديهيات. معناها كيما نقولوا كي تعمل ال saisir ماهيش ما فيهاش علم، فهمت؟ كي تعمل مثلا تعاونك خاطر باش تعرف ال fonctions procédures باش تعمل، يعاون شوي. Bon، لهنا معناها كيما نقولوا ظاهره باش تعمل saisie، معناها ما جابلكش حاجة جديده. مادام قال لك لهنا donc قال لك اعطيني intervalle donc n و m، معناها ظاهره باش تعمل saisie. و déjà قال لك par exemple donc لهنا afficher، donc ظاهره باش تعمل affichage، معناها ماهيش déjà قال لك عليها لهنا. OK، باهي. Donc عندنا لهنا donc ال premier، juste اول حاجة نعملها لهنا هي ال fonction كالعادة ال saisie نتاعنا. Juste خليني نجي لهنا، donc نسرق l'en-tête هذه. باهي، donc نعملوها في نفس ال procédure saisir نتاع ال n وال m. Donc كيف لهنا at، juste نعمل حاجة كيف هنا virgule at m entier. Donc زوز هذوما donc sont des entiers. باهي، donc باش نجي لهنا، donc باش نبدا اسم الخطاب بال n والا بال m ولا من بعضهم؟ كيفاش باش نعمل؟ ال n ومع بعضهم، ال n وال m. مع بعضهم، كي بعضهم نطلع غلط. علاش؟ على خاطر ال saisie نتاع ال m، donc اش عندي لهنا؟ Donc عندي bon معناها كيما نقولوا juste لهنا تنجم معناها كيما نقولوا على بعضهم صحيح، وتنجم معناها كيما نقولوا تعمل par exemple ال n قبل ال m. مثلا حاجة واحده. اي، معناها كيما نقولوا donc عندك الحق تعمل حاجة كيف هناك répéter écrire. Écrire donner valeur de n. Donner n par exemple. Jusqu'à n supérieur égal à 100. عندنا lire الساعة قبل. Lire. Lire n jusqu'à n supérieur n supérieur ou égal à 100. بعد تالي باش نعمل حاجة كيف هناك لهنا juste لحظة بالله، نزينها شوية ديما. Donc تو نعاود نعمل حاجة كيف هناك، donc juste تولي عندي هنا donc donner m و lire m jusqu'à شنو؟ Jusqu'à m supérieur strict لل n، كيك ولا؟ اي. Voilà، donc يا نعمل حاجة كيف هناك، يا نجيب هذوما الزوز، donc écrire و lire m كيف كيف، ونجي لهنا jusqu'à n اكبر من 100 et m اكبر من n. Donc لهنا عندي choix. OK، donc يا نحب نخدم بالطريقة هذه باش نعمل معناها كيما نقولوا donc في نفس ال boucle، يا باش نعملها كل واحدة وحدها كيف كيف. Juste لهنا معناها كيما نقولوا كي باش نخدم بالطريقة الاخرى لازمني نخدم بال n قبل ال m، على خاطر معناها كيما نقولوا donc باش تكون عندي الاخرى فيها معناها كيما نقولوا donc هنا ال m عندها ال condition هذه، donc لازم تكون عندي déjà حاجه اسمها n وفيها valeur. Donc هذه هي ال fonction saisir نتاعي على 4 points، صعيبة ياسر. Donc juste عندي لهنا نحط début، نحط ال fin. Donc هذوما لهنا، donc هذوما زوز points وهذوما زوز points، كملت به. Donc هذه 4 points نتاعي. OK، باهي، donc عندنا procédure saisir. Donc شو عندي تو؟ عندنا la fonction premier par exemple هذه باش نسحقوها، نجي لهنا باش نعمل حاجة هناك. باش تعمل copier coller. ايه، نعم، باش نعمل باهي. Donc عندنا هذيك نفسها la fonction premier، نجم نصغرها شوي. باهي. هذه نجم نعملها هكا. باهي، donc شو عندي تو؟ باش نعمل donc fonction Harshad. Donc نجي لهنا باش نعمل fonction par exemple est Harshad. كيما عملنا est premier Harshad الف، عندي باش ناخذ est Harshad. Donc نفس كيف كيف بالضبط، نفس الحاجه. عندي donc n entier. Donc هنا juste باش نفسر انه ال n هذايا ماهوش نفسه ال n اللي عندي لهنا، juste هنا nombre quelconque، انا نسميه par exemple numéro باش ما ندخلكمش بعضكم، لكن ماهوش نفسه. حتى كي نحط n صحيح، juste ماهوش نفسه. هنا عندي numéro كيف كيف. باهي، donc la fonction هذه باش ترجع لي كالعاده booléen. باهي، donc شو عندي لهنا؟ اول حاجه، donc يقول القايل كيفاش باش ناخذ العدد نتاعي هذايا اللي par exemple هنا عندي 198 ونعمل la somme donc de ces chiffres. باهي، donc لازمني لهنا طريقه نلقى بها la somme des chiffres نتاع عدد، donc اي nombre مهما كان، على خاطر لهنا باش يكون عندي donc ال n وال m المهم اكبر من 100. Donc ينجم يكون مليون كيما ينجم يكون 150، معناها نقولوا donc ال nombre نتاعي. Juste لهنا شنو حاجتي؟ حاجتي ب une fonction اللي هي donc est Harshad. هذه في الاول باش تعمل لي la somme نتاع الاعداد، la somme نتاع الارقام في العدد نتاعي. Par exemple donc عندي لهنا 1 plus 9 plus 8، وبعد تالي donc باش تقسم العدد هذاك على الرقم نتاعي وتشوفوا est-ce que معناها كيما نقولوا est-ce que divisible والا ما donc والا ماهوش divisible. Donc اذا كان divisible باش نحط له، donc باش نرجع له vrai، واذا كان ماهوش divisible باش نرجع له false. Juste لهنا نعطيكم شويه وقت، نعطيكم 5 دقائق تخموا فيها شويه، وبعد تالي باش نكملوا من بعض. Juste كانكم تتفرجوا اعملوا pause donc الفيديو توا، بعد تالي donc juste كي تكملوا donc juste اعملوا resume. باهي، donc لهنا donc كيما كنا نقولوا donc حاجنا ب solution اللي هي donc تخدم على اي عدد اكبر من 100، donc مهما كان قداش فيه من رقم. باهي، هذه كيفاش نعملها؟ Donc نعمل ال début نتاعي لهنا. Donc اول حاجه باش نعمل par exemple une variable نسميها somme، باش نحط فيها zéro. Donc عندي هنا donc reçoit مش égal بالطبيعه. باهي، بعتالي donc نحب donc هال numéro هذايا اللي هو entier نحب نحوله ل chaîne de caractères. باش نعمل par exemple هنا donc نسميه par exemple ch reçoit. Donc عندي donc une fonction قريناها في ال séance الثانيه، donc اسمها تقريبا ال séance الاولى، donc اسمها conv ch، donc convertir en chaîne نتاع ال numéro نتاعي. Donc باش يولي donc ال numéro نتاعي هذا donc هذايا donc une chaîne de caractères. وقتها نجم اش نقول لك علاش وقتها، معناها كيما نقولوا donc نجم ندور عليه بالوحده بالوحده مهما كان الطول نتاعو باستعمال voilà حتى اسم donc الاسم تاع ال longueur نتاعو. Donc باش نعمل هنا، donc باش نعمل donc une boucle pour i de 0 à len de ch. Donc هنا donc juste يا len de ch يا jusqu'à numéro ولا jusqu'à len de ch، donc كيف كيف jusqu'à معناها كيف نتاع len نتاع ال conv ch تاع هذيك. Donc حسب صح. OK، faire واش نعملوا لهنا؟ شبيه ال somme تاعي هذه somme reçoit somme plus شنو؟ Donc عندي هنا donc قاعد ندور plus valeur de ch de i. اش معناها هذه؟ قلت تخلويضه اللي قاعد تقول لي فيها. معناها somme plus int رجعوها nombre معناها entier. باهي، voilà donc la somme donc هذه باش نزيدها، كيفاش نزيدها؟ باش نزيدها la valeur معناها كيما نقولوا donc ال int في ال position هذه. Donc في كل مرة باش تمشي كيما نقولوا par exemple هنا donc 100، donc 199، باش تولي عندي في الاول donc 1 اللي هي donc ال position 0 plus 9 plus 8 من بعد. Donc هذيك باش تولي عندي هنا donc la variable somme هذه. OK، باهي، شنو باش نعمل بعد؟ Donc لهنا fin pour، باش نجي لهنا باش نعمل retourner، لا مش retourner، juste هنا. Donc قبل خاطر عندي donc هنا juste هذه booléen، مش قاعد نشوف juste في ال باهي. Donc باش نجي تو نشوفوا معناها كيما نقولوا donc est-ce que il est Harshad والا لا. تو باش نقولوا donc تو si شنو؟ Si numéro mod، مش دو mod somme، معناها كيما نقولوا donc اذا كان يقبل القسم على ال somme ولا égal zéro، alors نجي لهنا نعملوا retourner vrai. نجي par exemple هنا juste حتى من غير ما نعمل sinon، ولا كيف par exemple تعمل sinon اللي هو ماهيش ما تستحق، ما تستحقش sinon هذيك. Sinon retourner faux. نجي لهنا باش تلقى عندي fin si قبل، باش تلقى عندي fin نتاع ال fonction تاعي. باهي، باش نفسر هنا باش عملنا. في الاول خذينا donc ال variable somme حطينا فيها zéro، هذه باش تكون عندي donc باش تكون فيها ال somme des chiffres اللي هي donc لهنا. باهي، بعد خذيت donc ال numéro نتاعي، عملت له conversion en chaîne باش نجم ندور عليه من donc نقولوا نمشي له بالوحدة بالوحده، donc مهما كانت ال longueur نتاعو. ال longueur نتاعو لهنا donc نعرفها باستعمال donc la fonction len، مش len هذه، ال fonction long، اسم ال len هذيك نتاع ال Python. Donc la fonction long ch faire. Donc باش ندور عليهم بالوحدة بالوحده، donc كل وحده لهنا باش ناخذ donc la valeur نتاعها، donc باستعمال la valeur معناها كيما نقولوا donc باش نحول لهنا un caractère والا donc chaîne numérique ال numéro. Donc déjà نقول نعرف اللي هو numérique على خاطر ال numéro نتاعي entier. باهي، بعدين donc من بعد ما حسبت ال somme نتاعي هذه، نجي لهنا نحب نشوف est-ce que il est Harshad والا ماهوش Harshad. Donc شو باش نعمل؟ باش نشوف est-ce que ال numéro نتاعي هذاك يتقسم على ال somme والا لا. كان يتقسم على ال somme donc راهو Harshad، donc retourner vrai. Sinon راهو ماهوش Harshad، donc retourner faux. نجم par exemple هنا مثلا نقولوا كان تحب مثلا تعمل par exemple test égal vrai، نجي لهنا par exemple هنا retourner، ولا مثلا كي نقولوا تحط test donc reçoit vrai كيف كيف. نجم معناها نقولوا تخدم par plusieurs méthodes، ولا مثلا نقول له par exemple si n'est pas égal si mod كذا كذا، لهنا juste تما كان n'est pas égal مشطبه، تعمل حاجة كيف هناك. Donc شو يولي عندي؟ نوريكم juste هنا plusieurs méthodes. Donc تولي عندي لهنا test soit faux، ونحي ال sinon هذه ونعمل هنا retourner test. Donc زوز صحاح كيف كيف. والا وقتاش نعمل fonction vérif؟ شنو vérif؟ Déjà هي تم donc اسمها هذه vérif، juste اسمها donc est Harshad. Vérif معناها كيما نقولوا ماهيش fonction، فهمت؟ Donc نعرف نقولوا donc fonction معينة اسمها vérif. ال vérif معناها كيما نقولوا باش تعمل vérification تاع حاجه. Donc هذه ال fonction تاعي، donc عندي لهنا donc la fonction est premier، la fonction est Harshad، هما راهو des fonctions de vérification. معناها كيما نقولوا هي déjà une fonction vérif تتسمى. معناها كيما نقولوا نجم مثلا كيما نقولوا هنا par exemple نسميها vérif Harshad، نجم نسميها est Harshad، نسميها اللي نحبيني، فهمت؟ ما دام تخدم في الخدمة هذيك ونعيط لها باسمها، هذيك حاجتي. معناها هما في العادة معناها يقولوا بروفيتكم يحبوا برشا كلمة vérif، هي ما نحبهاش. علاش؟ على خاطر ما عندها حتى معنى. معناها كيما نقولوا donc vérif نتاع شنو، فهمت؟ يقول لي fonction donc fonction vérif ايش نعمل؟ انا كيما نقولش نحب نعمل هنا، donc نحب كيف نقرا اسمها برك ال fonction نعرفها. معناها كيف نقولش تعمل هنا باش تقول لي est Harshad، باش تقول لي est-ce que oui ولا donc ولا non، ظاهره donc باش ترجع لي oui ولا non، donc vrai ولا faux. باش نقول له معناها donc نقول est-ce que le numéro هذا est donc est Harshad، donc باش يقول لي vrai ولا faux. ولهنا معناها كيما نقولوا عندي possibilité اخرى نعملها اللي هي si donc numéro كذا كذا، نقولوا هنا donc retourner vrai وما غير ما نعمل لهنا sinon. جيت هنا باش نعمل fin si. Retourner faux اللي باش نخليها. باش ما نقولوش numéro égal égal 100. على خاطر ما عندناش، donc نقولوا هذيك donc double égal هذيك اسمه في ال Python. احنا نخدموا algorithmique، voilà، donc algorithmique تولي عندي égal. Donc égal هذه معناها comparaison لهنا، وهذه تولي هي ال égal بالنسبة لنا في ال Python. اي معناها نقصد علاش نعمل في ال mode، معناها نجمو نعملو numéro égal 100. ليه؟ يعني نحبوا يكون يقبل القسمة ولا ما نحبوش يكون نفسه. كيما لهنا par exemple عندي هذه 198، la somme نتاعي طلعت 18 اللي هي la somme de ces chiffres. نحب هذا يقبل القسمة على هذا ولا مش هو نفسه؟ اما على 198 نقسموها على 18. نقسموها على 18 ونشوفوا الباقي القسمه، مش نلقاوها zéro، باقي القسمة ال mode عمل. Donc باقي القسمة لازم يكون zéro. ما دام باقي القسمة égale zéro معناها راهو divisible. Par exemple كيف نقسم مع راسك نقولوا par exemple 20 sur 2 باش نلقى الباقي صفر ولا؟ علاش؟ على خاطر ال 20 donc قبل القسمة على 2، donc تقبل القسمة على 2 هيك ولا؟ Voilà، donc هاك نحب لهنا، نحب معناها كيف نقولوا نشوف est-ce que تقبل القسمة ولا لا. ما دام donc عندها ال mode نتاعها égal zéro، donc راهي تقبل القسمة صح. OK. باهي، donc عندنا تو donc la fonction est premier وعندنا la fonction saisir وعندنا la fonction est harchar. تو باش نحبوا نعمل، donc نحبوا نعملوا la fonction تاع l'affichage اللي باش تكون فيها شوية خدمة كيف كيف donc باش نعيط فيها donc ال fonction هذه est premier، باش نعيط فيها ال fonction harchar. باهي، ساعة قبل ما نمشيو لغادي juste خلينا نحكيو شوية على ال TDO نتاعي. بالنسبة لهذه donc عندي juste في ال TDO local، donc عندي لهنا اللي هي juste ال premier وال i، ال premier booléen وال i entier. Entier. Donc بالنسبه لهذه لهنا ما عنديش un TDO خاطر هما déjà donc زوز donc des objets globaux. Donc بالنسبة لهذه عندي la somme وعندي CH. Donc la somme هذه donc entier كيف كيف، CH chaîne de caractères، وعندي ال i entier. Donc هذوما هنا donc les variables اللي استعملت نحطهم عندي هنا في ال TDO H. باهي، وبالنسبة لل TDO G حتى نجيوهم بعد ما نكملوا نختموا donc la fonction affichage. Donc, par exemple, procédure. Oui. نكتبش premier fonction. فين؟ شنو premier؟ اي لهنا بالطبيعة donc عندي premier في موجود هذيك في TDO لهنا. نكتبوها في TDO زادا. اي بالطبيعه، مادام كيما نقولوا عندي donc هذيك variable استعملتها كان في وسط ال fonction هذه. و harchar، ايه harchar زادا ال TDO نتاعها معناها. Donc هنا donc est harchar هذه، donc ال TDO نتاعها اللي فيه كان فيه ال somme وال CH وال i. La somme اللي هي donc entier، CH اللي هي chaîne de caractères، وال i اللي هي entier كيف كيف. واضح. واضح، OK. Donc توا باش نخدموا la procédure نتاع l'affichage نتاعنا. باهي، اللي باش تاخذ donc عندنا donc l'intervalle نتاعي باش تاخذ ال n وال m. باش نجي لهنا، لحظة ولا سامحوني لحظه. باهي. باهي، donc désolé. باهي، donc عندنا هنا procédure affichage، donc باش تاخذ عندي ال n وال m. باهي، باش تلقى عندي donc هنا début نتاع ال procédure نتاعي. Donc شو باش نعمل هنا؟ Donc عندي ال n وال m، donc باش نبدا من l'intervalle نتاعي نبدا donc واني ماشي كل عدد نشوفوا est-ce que il est harchar ولا، ونشوف اللي قبله premier ولا. Donc اذا كان لقيتهم زوز صحاح باش نعمل l'affichage. اش عندي donc هنا؟ Donc عندي pour i de n à m. OK، faire. Donc انا باش نمشي من ال n لل m، نقول هنا donc si est premier نتاع شكون؟ Donc قال لي ال nombre اللي قبله، donc ال i moins 1، donc حاشي بال nombre اللي قبله est. Hrchar نتاع ال nombre بيدو. Hrchar de i. Voilà, hrchar de i. Alors, donc هنا باش نعمل l'affichage، وقال لي l'affichage لازم يكون كيما قال لي عليه هو. OK. هو خليوها هكا i premier و hrchar. ها ما كاش تعمل. Donc عندي هنا donc écrire هاي سيدي. Donc في الاول عندي لهنا i اللي هو قال لي، donc juste قاعد نتبع لهنا بالضبط. عندي ال i نتاعي، عندي هنا char، نعمل espace، نجي لهنا نحط ال i نتاعي مره اخرى، char i et hrchar et son prédécesseur. ما عنديش les accents في ال clavier، désolé. اللي هو ال prédécesseur نتاعو اللي هو باش يكون عندي هنا i moins 1. نعاود نعمل حاجه كيف هكا، نعرف l'affichage لهنا. Donc في l'algorithme ماهوش حاجه ولا بد، يعني ماهوش باهي برشا المنظر، لكن اغل هنا et باش نعمل espace في على هنا كالعاده est un nombre premier. Donc هنا باش نتبع بالضبط اللي قال لي عليه، خاطر معناها كي نقول كي نعملش حاجه كيف هنا نقص لي في ال note. وشنو قال لي هنا؟ قال لي donc le programme affiche les nombres suivants، donc بالطريقه هذه بالضبط. Donc يقول لي معناها كيما نقولوا علاش hrchar، معناها كيما نقولوا يقول لي par exemple عندي هنا donc 102، علاش؟ على خاطر hrchar وفي نفس الوقت donc هذايا premier اللي هو قبله. Donc c'est bon، كملت. عندي هنا donc fin si بتاعي وعندي fin pour. طلع الجملة نتاع écrire ما فهمتهاش. باهي، écrire donc عندي نحب نفيشي ال valeur اللي في وسط ال i، donc نحطه وحده هنا. Donc ماهوش في وسط اسمه تو الواحد هذوما les apostrophes ولا les guillemets هذوما. باهي، donc نعمل virgule، نحل هنا. Donc عندي هذه chaîne de caractères عطيني، donc باش نعاود نفيشي ال i نتاعي كيما لهنا، فهمت؟ باش نعاود نفيشي، donc نعاود نسكر هذوك، نعمل هنا virgule، نحط ال i نتاعي، virgule، نعاود نحل مره اخرى. هذوك معناها كيما نقولوا ديما كيف تلقى عندي donc les chaînes de caractères وفي وسطهم des variables، par exemple نفيشي ال contenu نتاعهم، نعمل بالطريقه هذه. Donc هنا عندي et hrchar كذا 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 اللي هي donc نفسها، donc نفسها هذه. نعم. معناها كتبنا جملة هيك juste les chaînes عملناهم entre guillemets وخلينا. Voilà، و donc الاخرين معناها كيما نقولوا يكون بين ال chaîne وال variable يكون ثم virgule. Donc هذيك هي. باهي، donc هذه ال procédure تاعي لهنا بالنسبه لل l'appel. Voilà، اش عندي في l'appel؟ N égale saisie. باهي، saisie اش عملناها مثلا؟ Saisie عملنا procédure، donc ما عنديش n égale saisie. معناها نعملو كان les fonctions. Donc باش تعمل هنا saisir، juste عندنا اسمه ال n فيها ال at هذيك ريتها، donc ما نحطوهاش. لكن نقولوا juste معناها كيما نقول تولي عندي لهنا saisir n. صح ولا saisir n؟ N égale saisie. ماهيش fonction. ما تحط n على par exemple، donc كيما نقولوا حاجه égale حاجه، donc كان ما تكون الثانيه هي fonction par exemple. Donc كيما نقولوا كان saisir fonction، وقتها معناها كيما نقولوا باش تلقى عندها une valeur retournée. ال procédure لهنا ما عندهاش une valeur retournée، donc ثم نحطوا فك ال at هذيك، وفي ال programme principal باش نعيط لها كيف هناك. OK. فهمت. Donc لهنا عندي algorithme، donc نسميه hrchar. نجي هنا عندي début، donc باش تلقى عندي saisir نتاع ال n، وقتها باش تلقى عندي هنا affichage. Donc saisir نتاع ال n وال m، باش تلقى عندي affichage نتاع n وال m كيف كيف. نجمو نكتبو a égale affichage. إيه، لا لا. اه، l'affichage procédure. كيف كيف procédure. ولا ال premier ولا ال hrchar من هذوك déjà قاعد نعيط لهم هنا، donc مانيش قاعد نخدم بهم يعني، juste هذوك donc في وسط هنا juste مخبين. OK. و des fonctions كان معناها ما عيطلهمش نجم نكتبهم égal. اي بالطبيعه. Donc تلقى عندي par exemple، supposons عندي donc une fonction اخرى، تلقى عندي par exemple donc une variable مثلا y égale اسم ال fonction هذيك، ما نعرفش عليه شنو، وتحط par exemple هنا كان عندك مثلا بارامتر ولا حاجه. Donc هنا نحطو في ال cas نتاعنا ما عندناش. بالنسبة تو اسم تو في اسم تو في الترجمة نتاع هذايا لل Python. Donc في عندنا نقولوا باش نخدموا كل شيء des fonctions، على خاطر ال Python ما فيه كان les fonctions. Donc باش نخدموا بال égal كيفاش. باهي، باش تقعد لنا donc لهنا اخر حاجة الا هي، نعم. في الاول مش نعمل programme principal قبل الخدمة هذه الكل؟ فين؟ معناها كي جينا ال devoir الكل نخدموا اول حاجه. لا لا لا، اني donc بالنسبة لي اخدم les fonctions تاعك، ولا على الاقل معناها كيما نقولوا اعمل les entêtes وخلي البلاصة نتاعهم فارغه، بعد اخدم ال programme principal نتاعك. كيفاش تخدم programme principal؟ هو خاطر احنا نعملو كان les procédures، les fonctions ما نعملوهمش في ال programme principal. تعمل شنو؟ كان les procédures، ايه voilà. هاو ايش عندك هنا؟ هذيك معناها كيما نقول علاش وقتاش ما تحطهمش les fonctions، راهو تنجم تحطها في ال programme principal اذا كان par exemple عندك une fonction ال résultat نتاعها حاجتك بها في بارامتر نتاع procédure. Sinon معناها كيما نقولوا مادام هنا donc les fonctions قاعد تخدم بهم donc في وسط les procédures، ماكش باش تعيط لهم donc في وسط ال programme principal، خاطر قاعد تعيط لهم في وسط ال procédure. Donc لهنا موجودين déjà هذوك، لكن juste متخبين في وسط هذه. فهمتك. Donc هذه هي ال programme principal نتاعي. Juste الحاجة اللي تقعد لهنا اللي هو اسمه TDOG، اللي عندي فيه ال n وال m كاو TDO global، ال n وال m اللي هما les entiers. احنا في ال TDO global نكتبوا زاد، مثلا احنا عندنا premier و HR، نكتبوا نعملوهم fonction في TDO مع ال tableau. TDO معناها juste تعمل déclaration تاع les fonctions، نجم نقولوا هذيك préférence، معناها كيما نقول déjà مادامك انت عملتها له donc لهنا قدام ما تستحقش، معناها هذاك مادام prof يعمل هكاك donc خدم لك كيما يحبوا، كيف كيف. معناها ماهيش خاطر معناها بالنسبة لي donc tout ce qui est algorithme ماهوش علم صحيح، معناها juste معناها كيما نقولوا حاجة باش هكا، معناها كيما نقولوا هذا الكود نتاعي اللي نخمم باش نردوا Python. معناها كيما نقولوا مش لازم يكون بالضبط، معناها كيما نقولوا فيه par exemple هنا par exemple ناقص عندك u ما يمشيش، لا لا يمشي جو مريقل، معناها صحيحه. Donc خدمتك مش كيما ال Python. ال Python par exemple تنقص حرف ولا حاجة ولا تنقص حتى شو اسمه donc espace يتخرب، يقول لك ما يخدمش. OK، باهي. Donc توا من بعد ما خدمنا الخدمة هذه نحب نعمل الترجمة نتاعها. Donc نحيي الخدمة اللي خدمناها بكري. باهي، donc باش نبداو، Premier. نحب نخلي donc est premier هذه خلي تقعد هذه قبل ولا؟ كيف كيف. المهم معناها كيما نقولوا نخدم هذه سمتو بال est premier قبل l'affichage. باهي، donc نجم نجي لهنا باش نعمل saisir نتاعي. Def saisir. Donc مش تاخذ حتى شيء كالعاده. باهي، ال saisir لهنا باش نعمل فيها int input. باهي، شوف لهنا باش نعمل هنا فازة جديدة معناها كيما نقولوا. باهي، donc saisir هنا هي في العادة donc كل fonction ترجع لي معناها كيما نقولوا عدد واحد. Donc راني لهنا باش نرجع زوز. Donc عندي لهنا donc deux choix، يا نعمل deux fonctions saisir، saisir n و saisir m، والا نعمل الفازة تو باش نوريها لكم هنا. ويلا. لا لا، juste فازة اخرى هيك juste في ال retour برك. باهي، donc عندي لهنا باش نعمل n égale 0، m égale 0، juste هنا donc initialisation donc avec des valeurs غالطين. باهي، واش نقولوا هنا؟ واش نقولوا while شنو عندي؟ While not، باش نحط نفس ال condition، while not supérieur égal à 100. Supérieur ou égal à 100 and m supérieur à n. باش نحطو هنا des parenthèses خاطر عندي not، and n and m supérieur à n. C'est bon. N égale int input. Donner n وال m égale donner int n. M. نعم، par exemple هنا donc حاجة هناك juste لهنا نجي لهنا C contrôle V، نجي لهنا لل m تاعي هذيا donner. باهي، ومن بعد ما نكمل ال while عندي الفاز اللي قلت عليها توا اللي هي ذي، donc تعمل return n virgule m، مش point، تعمل virgule، معناها باش نرجعهم هذوما الزوز مع بعض. Donc وفي l'appel باش نعملوا حاجه، donc باش نعمل حاجه كيف هكا، par exemple عندي هنا n virgule m égale saisir. Saisir. معناها كيما نقولوا donc لهنا ال n باش تاخذ ال n وال m باش تاخذ ال n، ولازم يكونوا donc لهنا مرتبين. تحط par exemple donc بالعكس تولي عندك خدمتك مقلوبه. مش قلنا في ال procédure ما نعملوش égal؟ احنا قلنا عندنا يا اخي des procédures en Python احنا. في Python نكتبوا. Python ما عنديش حاجه اسمها مثلا procédure، n'existe pas. انتوما déjà في ال programme تاعكم اللي خدموه داخلين بعضهم، معناها كيما نقولوا يخدم في حاجه في l'algorithme اسمها procédure ويقري ب langage نتاع programmation ما فيهاش حتى حاجه اسمها procédure. Donc ال procédure هذه كانت موجوده في ال langage de programmation القديمه اللي هي الباسكال، كان فيها des fonctions، des procédures. باش تعمل اسمها تقريبا définition تاع fonction تكتب كلمه function غير، donc يقولوا تكتب اسمها، وكي تلقاها procédure تكتب تقريبا procédure وتحط اسمها، donc تقريبا حاجه كيك. توا معناها كيما نقول يقري فيكم ب langage de programmation ما فيها كان des fonctions، وفي نفس الوقت معناها قاعدين يقري فيكم في des procédures. ما يسالش، احنا كيما نقولوا نمشيو على هواهم، فهمت؟ مادام c'est l'inspecteur général بتاعكم قال نخدموا هيك نخدموا هكا، الله يبارك. Juste معناها كيما نقول نحفظ لك donc لهنا، donc كل شيء donc en algorithme يولي des fonctions، معناها كيما نقولوا quelque soit donc procédure والا fonction باش يولي donc des fonctions، OK؟ انا نكتب كيما نحب هكا ولا هكا صح. Donc معناها كيما نقولوا كي باش donc في ال Python مش هكا ولا هكا، donc في ال Python لازمك تخدم des fonctions algorithmique، معناها كيما نقولوا عندك ال choix، تنجم تقول تخدم fonction والا procédure، لكن en Python ما ثماش حاجه اسمها donc procédure. Donc لازم تكون عندك لهنا donc une valeur retournée، ولازم هذيك donc باش تكتبها في حاجه من الحاجات ولا باش تافيشيها. Donc نقولوا مش لازم مثلا valeur retournée، donc سامحني، لكن معناها كيما نقولوا الفازه نتاع ال at لهنا هذيك ما عنديش. Bon، تنجم تكون عندي par exemple donc une fonction ما غير valeur retournée، par exemple باش تعمل affichage ولا حاجه، فهمت؟ لكن par exemple حاجه كيف هناك، donc عندي لهنا ال at هذه، donc قاعد نعمل في changement على variable حاطه en paramètre، ما تعجبنيش انا، مش باهي. Donc كاين خير نعمل حاجه كيف هناك، OK؟ باهي، هيا سيدي، ولازم معناها كيما نقولوا على خاطر عندي donc لهنا باش نرجع les valeurs جدد. باهي، donc عندي هنا donc saisir، نجي لهنا par exemple نعمل print n virgule m. خلينا نجرب خدمتها. Donc قال هنا donc donner n، نعطي par exemple 60، m 5. Donc قال لي عاود مره اخرى، نعطيه par exemple هنا 40، m 44. قال لي عاود كيف كيف، نعطيه هنا 102، وهذه par exemple 150. Voilà، donc تعدى ولهنا donc عمل لي affichage نتاع ال n وال m نتاعي اللي هو 102، 150. Donc خدمتي صحيح، donc هيك نجم نتاكد الخدمه نتاعي صحيح. باهي، donc كيما قلت بكري، donc عندنا هذه ال méthode الاولى. الطريقه الثانيه هي باش تكون حاجه كيف هكا، juste عندي لهنا saisir n par exemple، وهذه saisir m، اما لكن ال m لهنا باش تاخذ ال n نتاعي comme paramètre. علاش؟ على خاطر معناها كيما نقولوا donc لازم يكون عندي ال n. Juste donc في الاولى باش تكون عندي ال n اكبر من 100 ونحي ال m لهنا ونحي ال m من هنا، والاخرى donc عندي ال n، juste لازم ال m اكبر من ال n. نجي لهنا باش نحي هذه هنا باش تولي donc return n، هنا باش تولي return m. كاش باش نعمل؟ Donc لهنا باش تولي عندي donc n égale saisir n و m égale à saisir n. Donc هنا كيما تحبوا نتوما، donc on a deux méthodes، يا بالطريقه الاولى اللي عملناها هي بالطريقه دي. Donc نجربوا الطريقه هذه كيف كيف، نعطيها par exemple هنا donc 5 و6. Donc هنا باش يقول لي عاود، خاطر معناها كي نقولوا donc لازمني ال n في الاول تكون مريقله. نعطيه par exemple 101، قال لي عندك erreur، donc saisir m missing requirement n. OK، juste لهنا باش نعطيه ال n ها. OK، نعطيه par exemple donc هنا 101، ال m par exemple كان نعطيه 100، شنو يقول لي؟ يقول لي عاود، يقول لي راهو غلطه. نعطيه par exemple 120. Voilà، donc خلي ساعه. Donc نحب donc هي بالطريقه هذه. يا بطريقة الاخرى، زوز صحاح. OK. واضح، فهمت. باهي، donc نحيو هذوما لهنا، خلينا نرجعها بالطريقة الاخرى، بالنسبة لي خير. OK، باهي، donc شو عندي بعد؟ عندي donc la fonction est harchar. Donc عندي لهنا def est harchar. Donc شو باش تاخذ لهنا؟ باش تاخذ عندي donc un numéro n، ولا نسميه par exemple numéro، باش تاخذوش بعضكم. باهي، شو عندي في الاول؟ عندي ناخذ variable somme. مش لازم نعملو premier قبل؟ Premier هاي لهنا موجود. اه. Déjà مش لازم donc نعمل تو ال premier، تو مازلت déjà حتى ساعه، باش نعيط لها اني كان في هنا في l'affichage. Donc déjà ما نستحقهاش تو ال premier، مازلت ما نستحقهاش. OK، وعندي par exemple هنا donc ch égal، باش تولي عندي comp ch. باش نحاول، donc عندي لهنا donc convertir en chaîne. STJ في بالي، STJ ch. تولي عندي STR. اه، STR. STR نتاع numéro. بل SDJ تاع شنو؟ شنو هي؟ SDG. SDJ اش قلنا في ال classe. اه، is digit، معناها كيما نقولوا هذيك باش تستي بها est-ce que il est، كيما نقولوا هنا par exemple، donc نقولوا est كذا كذا، donc is تولي هي اللمسة ال est، معناها juste هذه. Par exemple هنا is harchar، معناها كيما نقولوا est-ce que yes or no، فهمت؟ معناها كيما نقولوا est-ce que il est digital والا لا، معناها كيما نقولوا est-ce que هو nombre ولا مش nombre، معناها كيما نقولوا donc tester chaîne de caractères. هذيك حاجة اخرى. ثم شو اسمه is digit ولا شو اسمه is numeric، كيف كيف، معناها كيما نقولوا est-ce que il est numérique ولا لا. Donc déjà تشوف، معناها كيما نقولوا هما déjà حتى donc en Python يستعملوا donc la convention هذه. Donc كيف تلقى عندي donc une fonction ترجع لي une variable booléenne، donc يكون اسمها في شكل سؤال يتجاوب عليه oui ولا non. Donc هذيك الخدمة الصحيحه. باش تقول لي par exemple donc لهنا اسمها vérif، تخدم صحيحه، لكن ما لا، لكنها ماهيش مريقله. تخدم لكنها ماهيش مريقله، معناها فيها شويه، bon، صحيحه هي لكن حاجة خايبه. ما تعودوش روحكم بالبخل هكاك، سميه اسامي باهي باهي. Déjà معناها كيما نقولوا كي باش تخدم par exemple نهار اخر باش تعمل un programme في شركة ولا في حاجه، donc باش يقول لك شنو هو الاسامي هذو نبدلها. حاصل، donc اش عندي؟ Donc عندي pour، تولي عندي for i in range long، مش long، تولي عندي len تاع ch نتاعي. شوف باش نعمل هنا، donc عندي la somme reçoit la somme plus كذا كذا. Donc عندي somme plus égal، donc plus plus égal، معناها كيما نقولوا donc égal somme plus، وعندي donc valeur. اش تولي هذيك valeur؟ Int، على خاطرني حاجتي ب entier نتاع ch de i. OK. Plus égal معناها؟ نعم، plus. Plus égal. Plus égal معناها حاجة كيف هناك، معناها somme égale somme plus bla bla bla. OK، plus هذه نعلموها لكمش، تاخذ plus égal هذه في ال classe. اللي اول مرة نشوف. ساعة محلاها، تنقص لك هذوما الكل، ما تقعدش كيما نقولوا تعاود في كلمة somme تكتب فيها. باهي، donc هنا معناها كيما نقولوا ال somme donc égale la somme plus حاجه، donc نقولوا قاعد نزيد، معناها كيما نقولوا plus، معناها كيما نقولوا donc هنا la somme égale la somme plus هذه. باهي، ونجم par exemple donc في غد باش نخدم بالطريقة هذه نتاع ال for، donc راني هنا donc ما نحبهاش، نجي لهنا par exemple في غد باش نخدم بال for هذيك، نعمل حاجة كيف هناك for i in ch، نعمل حاجة كيف هناك، باش نقول somme plus égal int de i. Donc هنا تو فاش قاعد نعمل؟ ال i نتاعي هذه ما عادش تولي donc l'indice نتاع الحرف، تولي هي الحرف بيدو. Bon، نقولوا في الحالة نتاعنا اللي هو الرقم، معناها كيما نقولوا في donc forme d'une chaîne، تولي معناها كيما نقولوا donc الرقم بيدو. Juste من بعد لهنا donc باش نحول ال i l'entier ونزيدو في وسط ال somme، من غير ما نقعد نعمل سمعتو في هذوما لهنا، من غير ما نقعد نعمل في ال len، ايضا نعمل حتى شيء. Donc هذه لهنا. تخدم بالنسبة ل les chaînes وبالنسبة les tableaux، donc les tableaux الكل. باهي، donc هنا donc juste قوس، donc قوس حبيت نحلو. باهي، donc خلينا نرجع لهنا. Donc عندي fin pour اتاري، عندي donc si، عندي if donc numéro mod somme est égal à 0 faire, voilà. Donc alors شوف باش نعمل هنا return true، نجي لهنا باش نعمل return false. Donc هنا معناها نقولوا sinon. OK، donc خلينا donc هنا نجرب est-ce que معناها كيما نقولوا نشوف est-ce que ال numéro يعطيني donc Harchar ولا لا. Donc نجي لهنا باش نعملوا print، نجرب ال fonction تاعي et Harchar par exemple 298 اللي قال عليها بكري، قال لي true. OK، باهي، par exemple نشوف مثلا كي نقولوا رقم ماهوش Harchar، par exemple donc 100، 100، حتى ال 100 قال لي true. Déjà خاطر ال 100 تقسم على واحد. 100 و 103 مثلا، ما نتصورش تقسم على أربعة، impossible. Donc voilà، donc déjà false. Donc على حتى 103 ما تتقسمش على donc 4، donc déjà impair. باهي، donc واضحة لهنا. Bon، في العادة تبقى عندي erreur ات كي نخدم عليها مسلكه. باهي، donc عندنا لهنا، donc هذه تخدم جو جو. باهي، donc نتعداو لل fonction الاخرانية نتاعنا اللي هي l'affichage. Juste باش نخدموا تو بال et Harchar، باش نخدموا بال et premier نتاعي لهنا. Donc عندنا def كالعاده، donc ما ثماش procédure، كلهم des fonctions. Donc نعملوا donc déclaration تاعهم كلمة def، donc معناها define. Donc باش تاخذ ال n وال m. Donc باش تلقى عندي for لهنا i in range. تو عندي in range على خاطر عندي intervalle. Donc n m if، جي لهنا نقول له et premier. مش normalement m plus 1؟ كيف كيف. Donc هنا خدمت بال donc m، donc معناها نقولوا كيف كيف. Donc هو ما قالكش بالضبط شنو لازم، كيف كيف. Donc انت و l'énoncé. Donc et premier de i moins 1 and هنا تولي et Harchar de i، donc نفس الخدمة في الجهة الاخرى. Alors donc ال alors نتاعي juste عندي deux points هذيك ونرجع للسطر. توا ال écrire هذه باش تلقى لي محلاها en Python، print juste نحط حرف f ونحل les chaînes de caractères. Donc كي تلقى عندي une variable نحطها بين هذوما الزوز. عندي هنا donc i، نخرج منها. علاش i؟ Car كالعادة i عندي لهنا من غير ما نقعد نعمل فك les virgules نتاعي. Juste donc عندي اي variable نحطها entre اسمها كل هذوك هما المعقفات ولا entre deux quotes. Voilà، هذيك هي، حنصير نسميها بال anglais curly braces، ما نعرفش اسمها بالعربي. Donc عندنا et Harchar et son prédécesseur اللي هو كالعادة نحل. Donc عندي i moins 1، نجي لهنا نقول له est un nombre premier. باهي، donc كان تلاحظوا par exemple هنا، donc عندي هذه طويلة شوي، نحب نقسمها sur deux lignes. وقت ما نعمل هنا donc ثلاثة من هذوما وثلاثة من هذوما باش يولي عندي الحق باش نقسمها sur deux lignes. حكينا عليها séance اللي فاتت. نجي لهنا مثلا donc نعمل entrée. ان شاء الله ما يقوليش عندي هنا tab زايده. باهي، donc هذه هي هكا. Voilà، donc fin si، fin pour، fin كل شيء. Donc الدنيا كلها فات احنا جاوبي. Donc par exemple هنا juste باش نعمل test نتاع ال fonction الاخرانية اللي عملتها هذيا، ولا ما نعمل programme principal نتاعي، juste نخدم. هنا عندي 900 حتىش 150. Voilà. Juste لهنا قاعد يرجع لي للسطر وما نحوش السطر، donc نخليه في البلوكات. Voilà, donc نعاود نراني. Voilà, juste نحي هذه لهنا. Voilà, donc عطاني لهنا. خلينا نشوف الخدمه، نقارن الخدمه نتاعو هو. هيا سيدي، عندي 102 و108 و110 و114 و132 و140 صحيحه. هو juste لهنا خاطر يخدم en Pascal، donc كيف donc en Pascal كيف تعمل لهنا، donc نقول كيف تحط m يوصل لها. Donc احنا لهنا donc en Python ما يوصلش غير 150. OK، donc هنا كي تشوف ليه معناها كي نقول donc كيف كيف juste نخدموا هنا en Python، احنا ماناش en Pascal. Juste هنا نزيد زيد espace باش تولي مريقله. Donc voilà، عندي donc 102 car 102 هي hachard 100 plus كذا كذا، donc 101 107، اموري مريقله، خدمت في حاجه وحاجه. Donc الحاجه الوحيده اللي مازالت لهنا اللي هي donc ال programme principal نتاعي، اصعب حاجه في الدنيا، اللي هي juste باش نعيط لل saisir نتاعي. Donc كيما قلنا بكري عندنا n n égale égale saisir. Voilà، باش نجي لهنا باش نعمل affichage نتاع affichage ال n وال m والسلام والرحمه. كملت الخدمه وجاوبي احلى جو. Juste نتستي تستي، يقول لي عندك erreur، يقول لي راهي saisir راه كاتبها الفوق بس donc S، donc ال S majuscule ماهيش minuscule. يعطيه الصحه، شكرا. Donc يقول لك par exemple donc donner n، نعطيه مثلا 100، donner m مثلا donc 200. Voilà، donc لهنا donc afficher لي donc الجماعه الكل اللي حاجتي بها. واضحه لهنا؟ واضح. فماش donc question؟ لا، واضح. Donc اش تخير لهنا؟ معناها نقولوا donc تخدم بال pour هذه ولا بال pour هذه؟ لا، طويلة، حسيتها أسهل. طويله اسهل. باهي، نقول لك لهنا par exemple donc تلقى عندي donc هذه for i in range la longueur، معناها كيما نقولوا باش يمشي من ال zéro jusqu'à longueur moins 1. Donc لهنا ما غير ما يعمل donc يقولوا ما غير ما يحسب ال longueur هو déjà par exemple باش تلقى عندي كيما نقولوا 5 ولا donc ال i هذه باش تولي هي donc يقولوا في كل مره هي l'élément بيدو، ماهيش هي l'indice. Donc لهنا donc ال i باش تكون donc نقولوا 0 1 2 وانت ماشي، فهمت؟ هي الاخرى باش تكون par exemple عندي chaîne de caractères نتاعي فيها donc حاجه كيف هكا، مثلا بكري donc في l'exemple عندي 198. OK، باش تولي donc نقول ال i في الاول نتاعي 1، من بعد 9، من بعد 8، ونولي معناها donc كيما نقولوا juste لهنا ما عادش عندي donc ch de i، تولي donc اللي donc ال i بيدها في الاخر. معناها كيما نقولوا donc زوج صحاح، معناها un choix personnel هنا. تحب تخدم بالطريقه هذه، تخدم بالطريقه هذه كيما تحب انت. تحب donc بال plus égal هنا donc اقل كتيبه donc اخدم بها، تحب تخدم بهذه المحل donc حكايه فرق كتيبه لهنا. Donc تلقى عندك هنا برشا من النوع هذايا، واللي يخدم بال plus égal juste ربحا للوقت. بالنسبه donc لهذه اللي هنا كيف كيف، هذه return true، return false. تحب تعمل donc une variable نتاع test مثلا لهنا test égal true، بعد juste ديما معناها كيما نقولوا نوريكم les possibilités الكل، خاطر كل واحد كيفاش يحب يخدم. Juste معناها كيما نقولوا donc كي نخدم يعني donc كي نخدم par exemple الطريقه هذه هي الطريقه l'idéale هنا. Bon، ماهيش الطريقه l'idéale هي لهنا هذه. تعرفي شنو الطريقه l'idéale هنا ولا؟ هاو الطريقه l'idéale. نجي لهنا، عرفت شنو نقول له؟ شنو نقول له؟ Return هذيك، c'est bon كملت. اش معناها donc لهنا return هذيك؟ معناها كيما نقولوا لهنا جوج ناحيه هذه return، donc اذا كان هذه صحيح يرجع لي true، كان يغلط يرجع لي false. Donc هذه لهنا طريقه donc احسن طريقه نتاع خدمه لهنا، معناها كيما نقولوا اللي هي معناها كيما نقول لك باش تخدم في اي بلاصه، باش تخدم حاجه كيف هكا، ماكش باش تعمل لك return true، return false. Juste معناها كيما نقول هنا donc directement retourner حاجه هذه. Donc هنا retourner donc ال mode égal zéro، صحيحه ولا غلط؟ شو يقول لك؟ والا تعمل حاجه كيف هكا وتجي لهنا تعمل test، تجي لهنا par exemple تعمل test égal تولي false. تعمل هنا return test، تولي هذه not égal هنا، donc n'est pas égal، تولي حاجه كيف هكا. ولا في غد هذيك تجي لهنا تعمل not، if not، حل les parenthèses، تسكر les parenthèses لهنا. كيف كيف، donc عندنا plusieurs solutions. L'informatique عمرها ما كانت ثم solution واحده، هي solution نتاع prof ك ولا solution نتاع ياني ولا solution نتاعك انت. مادامها تخدم راهي تاخذ عليها note. لكن juste معناها كيما نقولوا نحاول تكون خدمتك مزيانه، خدمتك منظمه، مسمي les fonctions تاعك اسامي باهين، مسمي les variables نتاعك اسامي خير من ال n وال m لهنا. Juste هذوما معناها كيما نقولوا هنا juste باش نوريكم. لكن par exemple كان في الخدمه ولا حاجه عمري ما نخدم بحاجه، donc بحاجه كيف هكا. مثلا juste لهنا par exemple n مثلا نسميها début intervalle، مثلا كيما نقولوا début intervalle avec ال i نتاعي لهنا، فهمتوني؟ Donc avec ال i نتاعي donc en majuscule par exemple هنا، donc هذه fin intervalle et cetera. Juste باش تكون معناها كيما نقولوا خدمتي منظمه ونعرف معناها كيما نقولوا شنو هي ال n وشنو هي ال m. حتى par exemple كيف خدمت الخدمه هذه مثلا في اول العام، نرجع لها في اخر العام. Donc هنا كيف نقرا الاسم نتاع ال fonction نعرف ايش تعمل، نقرا اسم ال variable donc نعرفها شنو هي، باش تكون خدمتي منظمه. Donc malheureusement ما يقريوكمش بالطريقه هذيك، لكن juste هكا معناها كيما نقولوا اني معناها كيما نقولوا من عبد نخدم في ال domaine نتاع l'informatique، donc نقريكم بالطريقه معناها كيما نقولوا اللي هي الصحيحه donc في l'info. بالنسبه لل séance نتاع اليوم هذاك هو. Donc كان صار ما عندكش des questions، الجماعه اللي غالب ولا ماهمش حاضرين معنا اليوم يتفرجوا على ال séance، donc عندكم des questions اسالوني في message ولا اسالوني donc حتى ال séance الجايه ولا حاجه. Sinon صار ça va؟ Ça va. Juste ال édu Python وال Thonny حبيت نصبر ما عرفتش كيفاه. شنو ال Thonny؟ Juste اكتب في جوجل donc télécharger Thonny. اي صبيتها، لا Thonny تمشي مريقلة، اما juste ناقصك الحاجات معناها. شنو ما اسمك par exemple اسمك ال random والكل. اي ما تخدمنيش. OK، donc تجي لهنا، هذه tools ولا ما عرفتش نقولوا عندك انت outils، تلقى ثم donc الاولانيه بالكل manage pack par exemple. انا عندي بال anglais، ما نعرفش ليش ما عندك هنا. الاولى باش تلقاها ما نعرفش، donc تقولوا gérer les librairies ولا gérer les حاجه، وتجي لهنا باش تخرج لك هذه. Par exemple باش نلوج على NumPy، search، باش تخرج لي اللي هي donc par exemple يخرجوا لي هنا برشا. Donc نختار اول واحده اللي هي donc هذه لهنا، ننزل عليه وننزل على install. وكاين donc déjà صابه لهنا، donc باش تلقاها معناها نقولوا عندي donc هنا donc uninstall، معناها نقول désinstaller. انت باش تلقى عندك donc نقولوا هنا installer، تنزل عليه هذيك، يولي عندك هذيك. Par exemple donc كيف كيف par exemple donc فما كيما نقولوا هنا donc librairie اني ما عنديش، donc تسمى turtle لهنا اللي تصور بها des schémas. تجي لهنا باش تحل، bon ماشي هذه، وتحل donc هنا باش تعمل installer، OK. وريتها لك المرة كيفاه نسيت. اي هكا déjà تو déjà تلقاها مسجلة، حتى كان تو نسيت هكا تو donc ارجع على التسجيل وتلقى، OK.